أيوب عليه السلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. وكان أيوب عليه السلام رجلا من الروم، أنعم الله عليه بمال وفير ورزق غزير. كان أيوب عليه السلام غنيا واسع الثراء، يمتلك أراضٍ متسعة ومواشي كثيرة، وكان يخدمه الكثير من العبيد. وكما أنعم الله عليه بالمال الوفير والجاه، أنعم عليه بالأولاد. وكان سيدنا أيوب يحمد الله على نعمه في كل وقت، فقد كان شديد الإيمان بالله، مخلصا في عبادته له، يدعو الناس دوما إلى عبادة الله. كان أيوب عليه السلام نبيا يدعو الناس إلى التوحيد والإصلاح. أراد الله أن يمتحن إيمان سيدنا أيوب، فبعد أن كان سيدنا أيوب رجلا واسع الثراء، أزهق الله ثروته فصار فقيرا. لم يكفر سيدنا أيوب بالله، فراح يحمده ويشكره على باقي نعمه. ثم مات أولاد سيدنا أيوب، وفقد الأهل والأصحاب، وصار وحيدا. وصبر سيدنا أيوب، وظل يشكر الله ويحمده في كل وقت، ولم يقلل ذلك من إيمانه قط. ثم ابتلى الله سيدنا أيوب في جسده بجميع أنواع البلاء، حيث لم يبقى منه عضو سليم سوى قلبه ولسانه. فبعد أن كان صحيحا سليما، صار مريضا عليلا وطال مرضه. ورغم ذلك لم ينقطع أيوب عليه السلام عن الصبر والعبادة، فحمد الله سبحانه وتعالى، وعاش وحده في حزن ومرض. كان مرض سيدنا أيوب شديدا، ابتلاه الله في كل أعضاء جسمه ما عدا قلبه ولسانه. قلبه العامر بالإيمان بالله، ولسانه الدائم الحمد والشكر لله. وانفض الناس من حول سيدنا أيوب، فلم يتبقى بجواره سوى زوجته التي كانت ترعاه وتحاول التخفيف عنه حتى نفذ مالها، فراحت تعمل عند الناس بالأجر، تخدمهم لتطعم زوجها المريض. وكان سيدنا أيوب يتألم من شدة المرض، ولكن لسانه لم ينطق إلا بآيات الحمد والصبر لله سبحانه وتعالى. وازداد ألمه وهو يرى زوجته تتعذب معه، فبعد أن كانت تعيش في نعيم ورخاء مستمتعة بالمال والأولاد والأمل، صارت وحيدة فقيرة تعمل في صبر لإطعامه وتخفيف آلامه. وبالرغم من ذلك زاد صبر سيدنا أيوب وإيمانه وشكره لله عز وجل، وتبدلت الأحوال للأصعب. فبعد أن طال مرض سيدنا أيوب، خاف الناس من مرضه، وظنوا أنه مرض معدي، وأن زوجته سينتقل إليها المرض ثم تنقله لهم. وخاف الناس منها فمنعوها من العمل عندهم. وحارت الزوجة الوفية المخلصة الصابرة، فكيف تطعم زوجها المريض وهي بدون عمل أو مال؟ وفكرت كثيرا حتى استقرت على حل صعب. أمسكت زوجة سيدنا أيوب ضفائر شعرها وقصتها، ثم باعتها إلى إحدى بنات الأشراف مقابل الكثير من الطعام الطيب. وعادت إلى زوجها سعيدة وقدمت إليه الطعام، فنظر إليها في إنكار وسألها: من أين لك هذا الطعام؟ واضطرت زوجة سيدنا أيوب أن تكذب وقالت: خدمت به بعض الناس. وأكل الزوجان في ذلك اليوم. ومرت سنوات وسنوات طويلة، وأيوب عليه السلام مريض، ومرضه يزداد، وهو يعيش في فقر وحرمان، وحيدا بلا أهل سوى زوجته المخلصة الوفية الصابرة.
وبالرغم من آلام الوحدة والفقر والمرض، كان سيدنا أيوب صابرا شاكرا لله يحمده في كل وقت. اشتد عذاب سيدنا أيوب عندما سمع حوارا بين رجلين، قال أحدهما: لقد أذنب أيوب ذنبا ما أذنبه أحد من العالمين، فمنذ سنوات طويلة وهو مريض لم يرحمه ربه فيشفيه. فتألم سيدنا أيوب من قول الرجلين، وزاد ألمه عندما تجرأ عليه الشيطان وراح يوسوس عليه بأفكار خبيثة حتى يكف عن الصبر ويهجر الإيمان بالله، ولكنه لم يستجب له. واستمرت زوجة أيوب في بيع ضفائرها لتوفر لزوجها الطعام، فأصر سيدنا أيوب أن يعرف من أين تأتي زوجته بهذا الطعام، وأقسم ألا يأكل حتى تخبره بالحقيقة، وأقسم أن يضربها بالعصا 100 ضربة عندما يشفع. وفي حزن شديد كشفت الزوجة رأسها، وأدرك سيدنا أيوب ما فعلته من أجله، فتألم ألما شديدا. خرج سيدنا أيوب إلى الجبال يدعو الله عز وجل وهو وحيدا، ورفع كفيه إلى أعلى ودعا الله بقلبه المؤمن الصابر في إيمان وخشوع قائلا: إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. كانت كلماته تحمل كل معاني الإيمان والصبر والعفاف في تلك السنوات الطويلة الصعبة. دعا الله لأول مرة خلال هذه السنوات أن يشفيه، فاستجاب الله تعالى لدعوة أيوب عليه السلام. قال تعالى: اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. أمره الله أن يستحم في عين من عيون الجبل المائية، ثم يشرب من ماء هذا العين. بالفعل نفذ أيوب عليه السلام ما أمره الله به، فاستحم وشرب، وبقدرة الله عز وجل زال عنه المرض واختفى البلاء، وعادت صحة سيدنا أيوب إليه، شفي كأنه لم يمرض قط. وتبدلت أحوال سيدنا أيوب بقدرة الخالق سبحانه وتعالى، فصار أيوب عليه السلام رجلا موفور الصحة، أعاد الله إليه المال والثراء، ورزقه بالأولاد والأهل، وعاش في نعيم ورخاء يدعو إلى الله سبحانه وتعالى. ولكن كانت هناك مشكلة لا بد أن يحلها أيوب عليه السلام. كان سيدنا أيوب قد أقسم أن يضرب زوجته 100 ضربة بالعصا إذا شفاه الله، وعندما أنعم الله عليه بالصحة فكر كيف ينفذ هذا القسم ويضرب الزوجة الوفية الصابرة، وأوحى الله إليه لكي لا يرجع في قسمه. قال تعالى: فخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. أمره الله أن يجمع حزمة من أعواد الريحان عددها 100 عود، وأن يضرب بها زوجته ضربة واحدة، وبذلك نفذ سيدنا أيوب قسمه ولم يؤذي زوجته. وأثنى الله على سيدنا ونبيه أيوب قائلا: إن وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. لقد صبر سيدنا أيوب صبرا لم يصبره أحد من البشر، واحتمل عذاب لا يطاق، وجزاه الله خير الجزاء، الجنة ونعيمها إن شاء الله.